ديك المقاطع غادي نهزهم، راكم عرفتوا على من، على خفو دفو، ونهز ديك المقاطع ونخليهم عندي باش هي ان شاء الله من نتواجهوا انا وياها، باش ديك الساعات تبقى تقول فين انا كنمشي، واش انا كنمشي نخدم ولا كنمشي ندور. هي دابا راه عارفاني، راه 20 عام وهي عارفاني ومعاشراني وعارفه كل شيء عليا، وتا لهنا عاد وليت كندور. شحال هادي ما كنتش كندور، شحال هادي كنت مزيانه، ولهنا ولات كترجعني كندور، كتهمني في الشرف ديالي، كتهمني في اليوتيوب، كتشهر بيا بانني انا كندور. وفين كنمشي ندور؟ يلاه قولي لي فين كنمشي ندور. انا كندور. هذاك المقطع اللي درتيه صراحة الله عينفعني، وانت اللي جبتيها في راسك، انا ما جبتك، ما قلت لك كدوري، ما حتى شي حاجه، ما كنتنمر عليك، ما كناديك، ما كنشهر بيك، جبتيني انا. دابا غادي ندير الواجب، غيبقى عندي داك المقطع هذاك، وديك الساعات انتيا دافعي على راسك، شوفيني فين كنمشي، شوفيني فين كنمشي، وراك عارفاني فين كنمشي، غير انت باغا تشوهي لي السمعة ديالي، شوهتيها لي بطريقتك، ولكن غادي ندير معاك الواجب ان شاء الله يا ربي. المهم عافاكم الخوت، راه كاين شي حوايج مهمة ونقاط مهمة نهضروا عليهم، وهي هضرات عليهم. اتهمتني كنمشي نشري قال لك المكياج من السوق، كنمشي للسوق عادي، نمشي للسوق، كاينين الاسواق الصغرى وكاينين الكبرى، وكل واحد كيمشي على قد الميزانية ديالو، وكل واحد كيمشي على قد جيبو، وحنا كندعموا الاسواق الصغرى باش يوليو ان شاء الله كبرى، وكندعموا الناس اللي يلاه مبتدئين جالسين كيبيعوا في الطبلة او لا دايرين شي محل صغور في شي بلاصة هكا شعبية، وكنشريو منهم وربي كيسهل عليهم. اللهم نشريو منهم وندعموهم، ولا نشوفوهم دايرين فيديو ولا live كيتعاطاو، بعدا كياخذوا ديك الفليسات حلال، نشريو منهم، كيديروا التجارة، كنعاونوا الناس اللي كيبداو التجارة، كنساعدوهم. انا نشري منهم، واحدة اخرى تشري منهم، الاخرى تشري منهم، وتا هما عندهم produit ات زوينين، كل واحد كيمشي على قد المستطاع ديالو. دابا انت خصك توريني منين نشري، لا انت منين جيتي وفين ساكنة، منين جاية وفين ساكنة. انت ساكنة في احسن الاحياء في فاس، ساكنة في كاليفورنيا، ساكنة في طريق عين الشقف، ساكنة في طريق موزار، فين ساكنة؟ فين ساكنة؟ حنا كاملين تحت الله، اللي ساكن في شي بلاصة حنا كاملين تحت الله. كداعي الابهه، كداعي بنت كذا وكذا، وحنا كاملين مساكن تحت ربي. زعما شكون انتيا ومنين كتقداي اختي انت المكياج ديالك؟ ورينا منين كتقدايه، ومنين كتقداي les produits ديالك، ورينا اين بلاصة كتقدايهم. ولكن حنا عاودونا عليك بان داك الناس اللي راك انت معاشراهم وخرجوا حاشاكم، دفلوا عليك في حاشاكم، دفلوا عليكم في اللايفات ديالهم وقال لكم اختفوا على عائلة، راه عاودوا عليك بان كتعطيك الشياطه ديالها ديال الحوايج، كتعطيك الشياطات الحوايج وكتعطيك الشياطات المكياج، ولكن داكشي ما كتعطيه لك حتى كطوي ماريو ديال الحوايج، كتستفيه، كتقيلي نهار كامل انت كطوي، وحتى كتغسلي الماعن وتهردي الماعن وتحكي الكوزينة. هذه هي كتعطيك الشياطه ديالها، شي حاجة الماكياج شيطه عليها، اولا كتعطيك شي حاجة شيطه عليها الحوايج فيها لبساتها وصبناتها وعاودت. وانا جيت عايريني وجيت تحشي فيا الهضرة اللي 20 عام وانت تاكلي مني وتشربي، فيما كان شي حاجة جديدة انا لابسه على ظهري كتحيديها على ظهري وكتعجبك كنعطيها لك. نسيتي كاع كلشي نسيتيه. على الاقل حشمي وتفكري الماضي، تفكري الماضي اولا انت دابا في الحاضر، ولكن انت الحاضر انت اللي راكي معاه، انت على ود وقلة النفس. واخا قالوا لك حاشاكم سمحوا لي، قالوا لك اختفوا، وفي اللايفات ديالهم هادشي شفنا بعينينا وسمعناه، شفنا بعينينا وسمعناه، قالوا لك اختفوا على عائلة. علاش ما خرجتيش دافعتي على عائلتك ودافعتي على راسك حيت هذيك عائلتك؟ علاش ما خرجتيش واجهتي داك اللي قالك اختفوا على عائلة؟ علاش ما دافعتيش على عائلتك؟ علاش ما دافعتيش على راسك؟ يا قالت لك اختفوا على عائلة وقالت لي خليها سلعه وما خلات ما عيرات فيكم. علاش؟ وعلاش ملي عيرات قالت لك كطوي لنا ماريو كنعطيك 50 درهم؟ راه قالتها، خرجت قالتها، قالت كطوي لها الماريو عاد كتعطيك 50 درهم، ما كتعطيكش هي 50 درهم غير هكاك. طويلها الماريو عاد تعطيك 50 درهم وتعطيك الشياطه ديال الحوايج ديالها وتعطيك الشياطه ديال المكياج، ولا طويتي لي الماريو بوحدو تعطيك 400. قالت هي قالتها، هي قالتها تعطيك 400 مكمشه. وحاشا حنا واش نكمشوا الفلوس؟ ما كنكمشوهاش، هذاك رزيق الله. ولكن نتوما كتهضروا بديك الطريقة ديالكم، هادشي سمعناه من عندكم، من عندكم. علاش ما دفعتيش على راسك؟ اولا كتشمتي غير في سعاد، خصك تعايري غير سعاد وقلتي لها جوج مشاو لك وعقبال الاخرين، انت قلتيها، قلتي جوج مشاو لي وعقبال الاخرين، باغا تشفي فيا بالطريقة ديالك. شتي ديك الطريقة اللي كتهضري بها ديال عقبال الاخرين، جوج مشاو لي عقبال الاخرين، شتي ديك الطريقة هذيك اللي كتهضري بها انتيا، هذيك الطريقة راه حتى هي غتدخل في داك اللقطات، غادي يدخلوا عندي انا نحتفظ بهم، حيت انت باغا لي هادشي هذا، وكتشجعي انني نتشتت على ولادي، المهم انت دائما هادشي هذا، لهاد المشاكل هادي وكتشمتي فيا. ولكن راكي في الدنيا، ربي سبحانه وتعالى وقلنا ما نتشمتوش في بعضياتنا، شي ما يشمت في شي، لا تشمت في اخيك المسلم، كمليها من عندك، لحقاش واحد النهار تقلب عليك الايه وحتى انت غتولي بحال الظروف ديالي. ما عمرك تشمتي في اخيك المسلم وتشفي فيه. لحقاش انت عاد تبلاي نفس البلاء اللي تشمتي فيه. شكرا البنات الله يخطيكم. ما دفعتش على راسها اللي قالت لها راه عندكم الزينة في الدم. راه داك الفيديو راه يمكن لا مازال كيدور في تيك توك، وشهرت بهم قالت لهم عندكم الزينة في الدم، قالتها ليهم هكا، قالت لهم عندكم الزينة في الدم، وما مشاتش دفعت على راسها، حيت هي تعايرت هي بلا ما نعطي الاسماء، ولكن راه كتقصدكم حتى نتوما، يعني راه قالت عندكم الزينة في الدم، كتقصد الجميع، راه تما كتقصد الجميع، كتقصد العائلة، كتقصد كلشي. علاش ما دفعتيش على راسك؟ اولا كتدافعوا غير الوقت اللي بغيتو، وكتشمتوا غير في سعاد وتخرجي تعايري غير سعاد، ولكن واخا تعايريني فانا بعيدة عليك ما توصلينيش، حيت انا بالمهنه ديالي وبخدمتي وبقيمتي، وسواء خدمت في اليوتيوب ولا ما خدمتش، راه عندي خدمتي اللي هي قبل اليوتيوب اللي هي الحنة، وانتيا الا ما خرجتيش خطيتي فيا وسبيتي فيا وضربتي فيا ما غاديش تكون عندك الفلوس. خاصك تادي سعاد وتشمتي في سعاد باش انت تدخلي صريف على ظهر سعاد، ولكن سعاد عندها خدمتها بعيدة كل البعد، حتى الا ما كانتش شي حاجة في اليوتيوب عندي خدمتي، اللهم لك الحمد، الحمد لله عليها. وراكي عارفاني شحال كنصور وعارفاني شحال كنخدم، وانتم اصلا دايرين لي calculatrice وعارفاني اشنو كنسوى. هادشي اللي غنصورو في اليوتيوب نقدر نصور في خدمتي الحنة، ومستوره ورزق مستور، وماشي بحالك انتيا خاصك تضربي في سعاد وتاكليها على ظهر سعاد، ولكن ربي كبير، داكشي اللي باغا تاديني به ربي عيردولك. واكيد انا غادي ندير الواجب ديالي، غادي ناخذ ديك المقاطع يبقاو عندي واحد النهار طنطوني، غادي ان شاء الله نجمع كلشي، وحتى انتيا ندير معاك الواجب، حيت انت اللي قلبتي عليا ماشي انا اللي قلبت عليك. انت كتقلبي على سعاد، انا ما كناديكش، انا ما كنهضرش عليك، انا ما كنديرش فيك، انا بعيدة كل البعد عليك، خاصك تبعدي مني، تبعدي من الطريق ديالي. عندي مشاكل مع واحد اخرين وانت بعيدة، انت بعيدة، ما تجبدينيش انا، ما ديرينيش انا محتوى ديالك. وقالت كتعايرني بالمكياج وكتعايرني المهم عايرتني بشي حوايج وحده اخرين، والله ما عرفت. المهم شي حوايج وحده اخرين شنو نقول لك كتعايرني بهم، لا حول ولا قوة الا بالله. تقول هي راه جات من المدينة ومن قاع المدينة، من قاع المدينة، وراك انت ساكنة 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 تما، انت ساكنة تما، انت ساكنة غير تما، راكي ماشي بنت تما، ماشي بنتك المدينة، لا ماشي بنتها، انت اصلك جبلي، اصلك جبلي. وتحية الجباله، تحية الجباله فين ما كانوا، انت يا جبلية قحيه على باك امك. علاش كتنفي اصلك؟ علاش؟ حيت انت ساكنة في واحد البلاصة سميتها المدينة، صافي انت يا بنت المدينة، انت زعما فاسيه، لا ماشي فاسيه. وتحية الفاسه وتحية للناس جميع انحاء المغرب، ولكن علاش نفينا الاصل ديالي؟ علاش؟ حيت هي باش تبقى قال لي قلت لك زعما راه راه اللي نسى اصلو نسى فصلو، راه ما بلا ما نكملها كمليها انتيا، كمليها انتيا، باش انتيا تقولي بنت المدينة وتقولي انت فاسيه، انت ماشي فاسيه وانت ماشي بنت المدينة. ايوا جاوبي اللي قالت لك، اللي قالت لك عندك الزينة في الدم، جاوبيها. واللي قالت لكم اختفوا على العائلة، جاوبيها، جاوبيها. واش بزاق حاشاكم سمحوا لي البزاق ديالها وداك التفل ديالها مازال انت ما مسحتيش من وجهك؟ مازال، مازال لاصق لك في وجهك، مازال. هكا قالت لكم قدام العالم، قالت لكم اختفوا على العائلة، قالتها وقالت لك عندكم الزينة في الدم. ما جاوبتيهاش، جاوبيها، جاوبي اللي قالت لك تعطيك 400 مكمشه باش كطوي على الماريو، جاوبيها. جاوبي السيدة اللي خرجت امك لابسه الملابس الداخلية، جاوبيها، قولي لها راكي فتحتي لنا امنا، علاش ما قلتيلاش راكي فتحتي لنا امنا وهضرتي عليها وقلتي لها حشومه عليك فتحتي لنا امنا؟ او لا ما عندكش مشكل تفضح لك امك، ما عندكش مشكل هي فتحت لك امك. جاوبيها، ما جاوبتيهاش، ما قديتيش تجاوبيها، تما تعرفوا بان خوفكم منها. جاوبيها، ما تقدوش تجاوبوها. ما انا ما عندك فين توصليني، طيري تنزلي، ما توصلينيش، ما توصلينيش. وسعاد ما كتكبرش، انا كنحني الناس غير بنات القاع والباع، كتعرفي بنات القاع والباع وراك عارفه هادشي هذا، وكنمشي عندهم. وسعاد عمرها ما كتكبر، سعاد عمرها ما كتكبر، وسعاد ما كتلحش الكابه، سعاد حقانيه وكتمشي نيشان. انا مصوابه وكنتعامل، ولكن ما كنلحش الكابه، ما كنلحش الكابه. الا اذاني شي واحد كنجاوبو، كنجاوبو، ولكن بالادب، بالادب. وراك عارفاني عند من كنمشي وفين كنمشي نحني وشنو، وتبارك الله الكسيدات اللي عليا ديال الخدمة بال 15 يوم، بالشهر، بالسيمانه، بال 10 ايام، تلقاي نوبتك فيا. وكنحني الناس الطبقة الشعبيه، وكنحني الناس تبارك الله الطبقة الراقيه، وبنات القاع والباع، وما تتكبرش، ما تتكبرش. وربي عاطيني من فضله، اللهم لك الحمد، ما كنكرش خير الله عليا، والله ما تنكر، اللهم لك الحمد. وانتيا كتهميني بانني انا كندور، فين كندور؟ حتى الا درت بال rendez-vous، ومشيت خدمت بال rendez-vous وبقيمتي وبشروطي، بشروطي وحلال، ما كنهضرش في الناس وما كناديش الناس، كنمشي كنخدمها حلال وكناخدها حلال ونستاهلها، وراكي عارفه كلشي. ولكن نتيا محساده وتبعاني، ولكن الحسد ديالك غادي يرجع ليك، هذاك الحسد ديالك وديك التبعة ديالك غترجع ليك ان شاء الله، وداك الشماته ديالك اللي كتشمتي فيا غترجع ليك، حيت الله سبحانه وتعالى يبتليك حتى نتيا بداك الشيء اللي كتشمتي فيا. قالت لها تفو على تصيله وما جاوبتهاش، ما جاوبتهاش، ما خرجتش جاوبتها، تكمشت وسكتت، وسكتات. قالت لهم عندكم الزينة في الدم وسكتات، ما جاوبتهمش، ما مشاوش داروا عليها شي فيديو ولا ما قدوش. علاش؟ فهموا راسكم، اللي كيفهم راه كيفهم، الفهم يفهم، ما يقدوش. قال لك انا فوق 40، والمهم انا واخا فوق 40 اختي، ليا الشرف لراسي، كنكبر محدني كنكبر وانا كنزيان صراحة الله، سبحان الله. قال لك الزين يحلى فوق 30، عارفه هذه ولا لا؟ المهم وانتيا يا لاله اللي كتطلع على 40، كي دايرة انتيا؟ كي داير شكلك؟ كي دايرة انتيا؟ واش انتيا توجتي ملكه الجمال؟ واش عطاوك التتويج ديال ملكه الجمال ديال المغرب اللي كتهضري على انا فوق 40؟ وانا فوق 40 وسبحان الله كيقولوا لي الناس بحدك كتكبري وانت كتزياني، ما فهمتش. الناس كنعجبهم، انا كنتلاقاهم كيحماقوا عليا الناس سبحان الله. ما دايرة بوتوكس، ما دايرة تجميل، ما قايسه في راسي، ما حتى شي حاجة، عادية. ايوا انت اختي اللي طالع على 40، اللي انت كتقولي صغيرة غو صغيرة وكتطلع على الاربعينات، راه عندك دابا ما شاء الله الوليدات طلع النبي كبروا ما شاء الله 3، ودابا راكي زايدة القدام، زايدة شي خر. ايوا راكي طالع على 40، كي دايرة انتيا؟ واش توجوك ملكه الجمال ولا توجوك ملكه اختي؟ حنا كنشوفوا زينك، هو كيبان، هو باين زينك. الا كنتي ملكه الجمال جبدي لنا التتويج. غير قولوا لي واش انا جبدتها؟ انا ما جبدتهاش، هي كتجبدني، هي تنمرات عليا، هي اداتني، هي قالت لي انت كدوري من دار لدار، قالت لي كتمشي تحني الناس الله اعلم فين كتمشي تدوري. انا فين كنمشي ندور اختي؟ 20 عام وانتم ساكتين، علاش كنتو ساكتين؟ كنا ديك الساعة ما عندناش المشاكل، ما عندنا لا طلاق لا فراق، علاش كنتو ساكتين؟ اذا كنتو عارفين اني كندور وانتم ساكتين، زعما على حسب القول ديالك، على حسب القول ديالك، وانتم ساكتين. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الحمد لله معروفة فين كنمشي وعند من كنمشي، والناس كيعيطوا لي والتليفون ديالي ما كيسكتش، وخدمتي معروفة. كنت انا فيا شي حاجة خايبة ما يعيطوليش الناس، ما يدخلوش لديورهم. راه قلت لكم كندخل عند الناس كاملين والناس طبقات، والحمد لله معتزه وعاجبني راسي ومفتخره بالخدمة ديالي، اللهم لك الحمد، كنقولها وكنعاودها. قسما بالله الخوت الا انا شحال مرة والله ما تنكذب، الا هاد الحيوط يهضروا في هاد الدار هادي، الا شحال من مرة حيدت الحاجة من داري هكا، من داري جديدة، تتقول لي عجبتني القضية، عجبتني عجبتني، حتى كنحيدها هكا من ظهري. انا ماشي لاباس عليا، انا راه شي ما مشيتش خدمت وتكوفريت على خدمتي هكا وصورت فلوس، راه شكون يعطيها لي؟ يعني انا كنخدم بدراعي ونسهر عليها ونعطيها لها، نحيدها هكذا من ظهري ونعطيها لها، حيت هي قالت لي عجبتني وكذا، تنقول لها خذيها. وشوف دارت الايام شوف كتهضر فيا بالاساءة وتتقول لي تبارك الله عليك وسعداتك وعندك المهنة هذه وانت معتزه وانت هذه، على زعما شحال هذه كتهضر، ماشي دابا. دابا لا، هي كتهضر فيا بالاساءة، شافتني كندور وفين كنمشي تقول لي سعداتك سعداتك سعداتك.